السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الزيتون، الطريقة ديال التشرميل ديال الزيتون. كتجي رائعة وكتجي زوينة وكتجي بنينه. ان شاء الله تنال الاستحسان ديالكم، جربوها ان شاء الله يا ربي. وبسم الله على بركة الله. عندي هنايا الزيتون اللي déjà طيب، فانا شديته وحيدت ليه العظام ديالو كيف ما كتشوفوا. عندي هنايا كيلو ديال الزيتون. عندي هنايا، انا كندير في مقالي وانا كنقول لكم، عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الكمون. عندي هنايا فصوص ديال الثومه، غادي نشدهم ونقطعهم. فانا بعد ما قطعت الثومه على هذا الشكل، فاللي بغى يحكها يحكها، اللي بغى يخليها هكا يصيني يخليها صاينه. عندي هنايا زعتره على هذا الشكل، ها هي، غادي ندير منها شوية حتى هي. وعندي هنايا الزعتر، عندي هنايا معلقه كبيرة ديال التحميره، عندي هنايا واحد شوية ديال الفلفله حلوة اللي هي خضراء، وهنا فلفله حارة اللي هي حمراء. اللي ما بغاش يدير فلفله حارة يمكن تعوض ديالها بالسودانيه اولا دير الابزار. انا ما درتش الابزار لان عندي هذه حارة بزاف. صافي انا كندير فيه البصله، وكيجي زوين، وكتولي هاد البصله كتدبل مع هاد الزيت. غادي ندير فيه واحد شوية ديال البصله. صافي عندي هنايا حامضه اللي مرقده على اليد، اللي كنرقدها هكا في الدار، غادي نشدها حتى هي وغادي نتوما كي غادي ندير ليها، غادي ناخذ اللب ديال الحامض وغادي نقطعو بهذا الشكل. فانا بعد ما درت كمية من الربيع غادي نزيد شوية ديال زيت الزيتون، ماشي شوية، غادي نزيد قياس ديال الكاس ديال زيت الزيتون. صافي غادي نخلط جميع المكونات مع بعضياتهم ونعاودو نتلاقاو. صافي انا هنايا بعد ما خلطتهم هما كيجيو على هذا الشكل، كيجيو زوينين. هانتوما كيجي زوين، كيجي المذاق ديالو رائع. غادي نحاول نديرو انايا في هاد القريعات هادو. انا بحكم عندي هاد القرعة ديال البلاستيك ما عنديش دوك ديال الزجاج، لانهم صراحة كيتهرسوا ليا مع وليداتي، هادوك اللي كيتسدوا هكايا كيكونوا يتسدوا هكايا. عندي غير هادو، غادي نشدهم، خرج ليا كيلو هاد الكمية كاملة، غادي نشدهم ندير لهم هكايا بلاستيك. صافي غادي نسدهم. صافي هذه هي الطريقة. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم يا وتجربوه ان شاء الله. فجربوا ما غاديش تندموا، غادي يعجبكم، غادي توليو مدونين عليه، وغادي يولي يسالي لكم تقولوا يا ربي كون ابقى هنايا وليت مدمنه عليه. هكايا ناكلوه، هكايا ناكلوه هكايا في الفطور ولا في الغداء. ممكن انك تزوقي به الطاجين ديالك اولا تزوقي به اللاطه ديال الحوت. والى فيديو جديد.